To you. But you know how it goes. One leave and the next one come. Hey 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 guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ I've missed you guys، توحشتكم لواحد الدرجة and I'm so so sorry, so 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 sorry على هاد الغيبة هادي. Guys، اختكم في prépa، عذروني عذروني، عندي بزاف ديال ideas وان شاء الله. By the way، خصكم تفرحوا بزاف ديال ال content ماجي. You know why؟ حيت غنمشي للمغرب ان شاء الله. اليوم السبت by the way، وعندي vol ان شاء الله طنجة نهار الجمعة، so of course I'm gonna be vlogging, bien sûr. واصلا it's gonna be my birthday و I've decided بلي هاد العام غادي نفلوغي my birthday party, so be excited, it's gonna be a vlog. New vlog is coming. Actually, new vlogs are coming. Anyways, let me do for you a little recap ديال اليوم. Basically اليوم السبت، ما عرفتش شحال في الشهر، غنخلي لكم هنايا. Anyways، اليوم السبت، اليوم كان عندي واحد DS ديال chimie. Voilà، حنا prépa عندنا DS كل samedi. Basically البارح كنت عيانه بزاف، ما قدرت نراجع والو، so اليوم فقت بكري بزاف، فقت مع ديك 4:30 الصباح باش نراجع شويه DS اللي عندي. مشيت دوزت DS من 8 ل 12، دوزت DS من 8 ل 12، رجعت من الدار، فطرت، after نعست واحد نص ساعه هكاك، after نوض. Voilà، كيف ما كتشوفوا انا واجده ودابا غادي نخرج. Basically فين غنخرج؟ غادي نمشيو ل centre Paris. Basically غادي نمشيو دابا، I guess غنبداو نمشيو ل Hôtel de Ville. I'm going out with a friend. غنمشيو نشوفو centre Paris، نشوفو ال vibes ديال نويل كيفاش عاملين. Guys، Noël, it's the best period عندهم هنايا، so of course I gotta go out نشوف. I left our names written in the sand. I didn't know Guys, Hôtel de Ville that they would wash away so fast, and that no, I left in your bed. You don't have to lie to me. I know it wasn't red. I left our names written in my heart. I didn't see that we were living worlds apart. I should have known from the start that getting love from you, it should. Oh my God, look how vibes are so beautiful, guys. اقسم بالله everyone is happy وداكشي. هادي كتبان بحال la Tour Eiffel ولكن ماشي la Tour Eiffel. انا صحابي سلو la Tour Eiffel. و voilà، هذا هو l'Hôtel de Ville. يوبي، الطربوش هذا يبقى يطير ليا. I didn't see that we were living worlds apart. I should have known from the start that get المترو. Okay guys, we're changing the destination. Bloqué. ناري ناري، ساعة باش نبدلو station station. المهم guys، حنا دابا في Jardin des Tuileries. المهم كتشوفوا هاد العملاقة مورايا، منى بغات تزرفنا وقالت لك بغات نركبو تما وانا خفت نسخف. المهم بقات فيها المنظر زوين. المهم غندور الكاميرا باش تشوفوا vibes. ملي كتشوفوا تما la Tour Eiffel زويونه. هنايا عندنا هاد la roue اللي قلت لكم بغات تركبنا فيها منى، ولكن I don't know، I think I don't know if I can ولا لا. عندنا هنا الالعاب. Everyone is out, everyone is having fun. Okay, Paris in Noel is the best. Okay guys، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. هنايا عندنا Place de Concorde. Wait, focus. وموراها نيشان كاين l'Arc de Triomphe. المهم الليل دابا ما غاديش تبان لكم الدنيا. المهم دابا من هنايا كيبانو كاع دوك les monuments historiques ديال باريس at the same time. عندنا تما Place de Concorde، عندنا l'Arc de Triomphe، وعندنا هنايا la Tour Eiffel. Nice. وعندنا هنايا هاد الزوينه هادي. Prenons. So ما شوفوا الناس شحال Voilà, il fait un petit peu. شحال ديال الناس باغيين يطلعوا في هاد la roue de Paris. Oh my God, c'est giant. المهم هنا عندنا بزاف ديال الالعاب، ولكن ما عرفناش منين ندخلوا. What? حنا بغينا نكونوا there inside، لكن حنايا هنايا برا. Okay، واقيلا ضيعنا الدخله. حنا لقينا l'entrée، جبرنا l'entrée، جبرنا l'entrée. Les Bulgares gitans. هذه هي la raclette. People are eating here, drinking wine and their stuff. إيه، احنا كنقلبوا على شي حاجة باش نشريوها باش ناكلوها حيت basically I'm so hungry. العربية. اه. ياك؟ محل. منا. لا، واقيلا غير على حساب الفريد. ناري، الريحة ديال الماكلة ماكلة حرام. حنا كنقلبوا على ماكلة حلال باش ناكلوها والدنيا عامرة. ها شوف، يعني حلال واقيلا. لا، yes، شوية الجوع، ما كليت من قبيلة. دعاء ال blogger. Okay guys، شوف صويرة، شوف الضو هنايا شحال زوين كيحمق. جينا basically باش نديو تشوروس. كاين تشوروس. Nutella, tartare, 10. كاين beignets ديال les gaufres. Nutella. Oui, les نوتيلا وتشوروس. Vous voulez quoi? Okay، المهم guys، دينا تشوروس ب 10 اورو. لا، غلا على المسكين. انا صدمتني ملي قالت لي 10، بزاف بزاف. What the fuck? Anyways، ماشي مشكل. المهم guys، انا قايسه التشوروس. نكذب عليكم، هادوك اللي كنشري في طنجة ب2 دراهم احسن الف مره من هادو، اقسم بالله. والله 10 اورو صاحبي، هادي شحال يشريو ليا في طنجة. المهم ماشي مشكل، المهم هو ال vibe صورناها. مالين الدراري الصغار بالالعاب. كنشوفوا معايا هاد اللعبه هادي كتسيب السما. هادو كتقدوهم على حسب شنو بغيتو. زوينين، عجبوني، nice idea. الزحام على الجهد، الزحام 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 الزحام. وهادو ما بغاوش يتسالاو، خايبين، معجنين، ما زوينينش. Mauvaise affaire, mauvaise affaire. الصورة نتوما شوفوا معايا اللي سخط عليهم ولا غير كيف هادي اللي بغى يموت. انا بعدا ما بغيتش نموت. الناس كيغوتو. شوفوا هاد الناس كاملين بلا قلوب باغيين يطلعوا لهاد العذاب. ما فهمتش بنادم واش ما عندوش احساس. نتوما شوفي اش كدير، كتشوف هاد المنظر خوف. المهم هادي كتبان لك الدنيا. هانتوما شوفوا هما طالعين. ويلي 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 ويلي. بان لي الناس ما كيغوتوش. لا لا، كيغوتو. لا لا، وكتزيد السرعه. واش الصوت؟ هيا بدات هادي دو كدور. لا ترى، شوفوا كدور. Okay guys، نودعوا marché de Noël حتى next year ان شاء الله، ونعاودو نرجعو ان شاء الله. ياك دابا هذا Oh my God، هادي Dior، décoration ديال ديور. بلاتي تمشي جهة اخرى نوريها. عادي. هادي 11. والله الا 11. What the fuck؟ شكون هذا اللي ضربه؟ ماشي ضربه جايحه، ضربه جريش ديك كسب 10 المليون. شوفوا معايا ال décoration اللي دايرين صحاب كسب ديال 12 مليون. Oh my God. Wow. Nice, nice. So beautiful. هنايا Fendi، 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 Fendi الامريكان واقيلا، I guess. Wow. Valentino. Of course, this is Valentino style. Voilà Louboutin. المهم هادو هما اللي كيديروا الصبابط وكيكون تحت منهم احمر. انا عندنا ديك المحل، شو ديك الطاف شحال مزيون، كيحمق، so stylish. Wait, wait, oh my God, what happened? شوف الديكور شحال زوين. Everywhere it's so pretty. هادي هادو، المهم هادو كاملين des marques qui sont trop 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 chères، حيتاش هذا le premier arrondissement parisien, so of course it's for rich people. احنا وصلنا، let's go. À partir de 22h et toute la journée les week-ends. Consultez le calendrier des fermetures. Okay guys, as you can see، دابا عاديك دخلت للدار. I'm so excited. الخرجة كانت really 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 funny, really really, I really enjoyed it صراحة. ومهم عجبني الحال بزاف. I really liked the vibes. Paris in Noel, it's the best thing. Okay, so دابا جيت actually ما غادي نطيب والو حيت ما فياش الجوع. ديك تشوروس اصلا قهموني بكثرة. المهم صافي، بلا ما نهضر عليهم، ياك هضرت عليهم ما فيه الكفايه. صافي، دابا غادي نبدل حوايجي، غادي نحيد my makeup، غنلبس my pyjama. I'm just gonna pick some fruits and هكا some snacks and have a very very، بلاتي دوز مترو، I don't think كتسمى شي حاجة. So كيف ما قلت لكم my guys, I'm just gonna have a very very cozy night. I'm just gonna bring my snacks, watch Gossip Girl, of course. Okay guys، انا بعدا راه علي نسالي Gossip Girl. ما عرفتش شنو غنعمل مورا ما غنسالي حيت it's the best series. Okay, yeah, see you tomorrow because this vlog is gonna be a weekend. See you tomorrow, see you tomorrow, see you tomorrow. Good night. Shall I compare to a summer day? She's the sun, she fill up the gray. Quench my thirst, she's my lemonade. The yellow that I couldn't paint. Shall I compare to Okay guys, as you can see، اليوم فقت وجاتني كانا نعمل healthy breakfast. المهم عملت انايا الشوفان مع دانون ديال ال vanille مع العسل، وعملت التمر تما، وهنايا عندنا kiwi for some vitamin C and I'm watching Gossip Girl. I'm gonna now watch Gossip Girl. أنا دابا في season 5 episode 7. مبقى لي والو، بقات لي غير one season ونسالي. I'm so sad. المهم I'm just gonna enjoy my breakfast و I'm gonna enjoy my series. هذيك الساعة غادي نوض باش نجمع الدار شوية ونجفف ونعمل ménage، وديك الساعة نتلاقاو. Okay guys, are you ready to see what I did? Anyways, لازم نعمل لكم zoom. ما عرفتش واش كتشوفوا ولا لا، ولكن ركزوا الرموله. This is my first time let's applying false lashes. My first time. Basically كومونديتهم مع ال commande ديال Shein اللي دابا غادي نمشي نصور فيديو دابا دابا، فيديو of course ماشي من هاد ال vlog، فيديو بوحدو ديال what did I got from Shein. و yep، وحاجه اللي شريتها من Shein كانوا هاد الرموشه. كنت باغا شي رموشه هكا اللي يكونوا خفافين باش نركبهم في my first day و I got them. وكنت خايفة خايفة بزاف، كنقول ما نعرفش نركبهم، داكشي علاش اصلا ما صورت لكمش فيديو وانا كنركبهم، حيت قلت غادي انا ماشي فضيحه. ولكن المهم ça va for the first time. بالنسبة للبنات اللي كيعرفوا تركاب الرموشه وديك الشيء، tell me in the comments what do you think، واش مسلكه ولا لا. Yeah. دابا غادي نمشي نصور الفيديو ديال what did I got from Shein on YouTube of course. ما عرفتش واش ملي غيتلاح هذا ال vlog غيكون تحط ديك الفيديو ولا لا. ديك الساعة الا كان تحط راه غادي نحط لكم ال link، ما كانش يتحط راه غيتحط exactly مورا هذا الفيديو. That's it، نشوفكم ملي نسالي الفيديو. Okay guys، كيف ما كتشوفوا دابا هذيك ساليت التصوير. تعطلت، دابا راه علين 3. جلست صور هادي صور هادي صور هادي صور هادي وصافي مشى الوقت هرب لي، ما عرفتش كي تعمل. And yeah، دابا غادي نوض نتقعد نمشي ناكل، نمشي نخرج. I guess غادي ناكل غير شي حاجة في المول حيت ما فيا ما يطيب دابا وفيا الموت الجوع. Let's go. Okay guys، احنا وصلنا لل centre commercial Créteil. Okay, look at me with cute. اول حاجة ندخلوا لها هي Normal, so let's go نشوف if I need anything I'll buy it. We have Sky High 8. انا ناخد concealer اللي كناخد دايما Maybelline. هنايا عامل 9، وفي كارفور فين كنديه دايما كيكون دايما غالي كتار، so good. I need some face masks, so probably take this one. Yes, of course. هنا عندنا اي حاجة بالاحجام ديال الصفر. Yep، اي حاجة ستيتوا، يعني باش ما تفوتش ديك 100 مليلتر خصهم يحيدوها لك في المطار. Long line. Okay guys، دابا نمشيو Lego. I have to buy a gift for someone basically. المهم نتوما عارفين ليجو غالي، شوفوا معايا. Oh my God. So I need to buy a gift. Oh my God، فكرت في هاد شحال مزيان. Okay، انا حايره بين هذا، نشري هاد الموطور ولا هذا ولا هاد التاكسي. I don't know. أنا عجبني التاكسي والموتور. Okay, I'm lost. It's not for me actually. أنا ما نعرفش يعجبو، so I guess ندي التاكسي يعجبني. I choose this one. خصني نخلص. قلت لكم everywhere it's pretty. كلشي كيعمل shopping، كلشي is buying gifts. كيعجبوني بزاف ال vibes ديال Noël. Okay, finally وصلت. ال décoration اللي عاملين هنايا مزيونه. عندنا هنايا Bershka، عندنا تما Zara. Wait, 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 wait، نوريكم. Voilà Zara، Primark انتهت. احسن حاجة جمعوهم مع بعضهم. دابا غنبداو Bershka، ندورو شوية و after نمشيو ل Zara حتى هي. Okay, so as قلت لكم خويا خصو واحد ال sac. المهم، what do you think about this one? وكاين حتى هذا. المهم هادو ديال الدراري. غنمشي نشوف Zara و after غنقارن ونختار واحد. الله، I love this song، كتعجبني. Copyright هي زوينه. Oh my God guys, this is a masterpiece. Oh my God, I'm craving. انا كنحط واعرة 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 هاد ال bag، واعرة واعرة واعره، كتحمق. Okay, this is the second option. ده غلا منه ب5 اورو، لكن this is more fancy I guess. Primark, of course. Okay, this is the collection. Look at with me. هذا واعر شيك، هاد الكسيوة حتى هي. Okay, everything is pretty. كاين عندنا هنايا الحمار، le rouge qui bouge. Oh, look at these boots. Oh my God, oh my God, guys, look. شوفوا ال décoration ديال نويل شحال زوينة، كتحمق. قلت لكم look, everyone is happy, which is zero. I love it. شو هادو كيتحركوا، هادو كيتحركوا كاملين. Love the vibe. دابا غنمشيو ل Carrefour direction. اخر حاجه هي كارفور، راه هو في القاع. صافي، غنتسخر وغنرجع بحالي للدار. We're here. المهم guys, as you can see، كما قلت لكم في كارفور راه كيعملوا 12 اورو، يعني من الاحسن تفاداو تديو الميك اب مثلا في كارفور وشوفوا في je sais pas في سميتو في Normal حسن. المهم دابا جيت ندي هادو باش نخشي فيهم هاد le cadeau هذا. او ما شرحتش لكم ال concept. المهم تسناو تمشي للدار. هنا كاين اي حاجه عندها علاقه بال cadeau، les cadeaux داكشي. المهم تمشي للدار نشرح لكم، نوريكم كاع شنو شريت. المهم guys، شو كيفاش كتجي بيتزا في التوست، كتشهي، واعره. هنا عندنا cherry coke، country و Gossip Girl. Okay guys، كما شفتوا معايا وجدنا الغدا ديالنا، جلسنا تفرجنا في Gossip Girl، chill. ودابا صافي نوت نوريكم شنو ديت، حيت قلت لكم ملي قبيلاتي ملي كنت كندورو داكشي قلت لكم غاديك الساعه نوريكم شنو ديت. So let's go نعملوا واحد quick haul. عييت من اليوم haul ديال Shein. ودابا المهم، وعرفتي ملي عملت ديك ال haul ديال Shein، عرفتي خليت الدار مقلوبه، جيت عرفتي كيفاش واحد المنظر مرعب. دابا عاد جمعت شويه وجلست باش نوريكم. First عندنا هاد الجاكيت هادي، it's for my brother. المهم راه وريتها لكم I guess في الفيديو. واعره واعره بزاف واعره. خليوني نعاود لكم القصه ديال هاد ال jacket. Basically هاد الجاكيت هادي Primark وشنو اسمه شفتها انا عجبتني، شفتها على المانكان. صافي طلعت غير ديك الطلعه ديال البلاصه ديال الرجال، بانت لي، I was like wow. قلت صافي هادي this is for my brother. After ملي مشيت كنقلب جبرت les tailles، ما بقاوش، كاينه وحده XS وكان اللي بقى كامل L، يعني les tailles كبارين بزاف، فهمتوا؟ So I said no، L بزاف. وقيستها وعيطت نخاي وعبرنا وجبرنا بصح L بزاف. قال لي واش ما كايناش M؟ قلت له no. مشيت عند هذوك اللي خدامين تما، سقسيت شحال من واحد، قال لي صافي ما بقاش، هاد داكشي اللي بقى راه خرجناه كامل. Okay صافي، موراها حتى انا ما بغيتش حيت ملي صونيت خويا عجباتو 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 وعرفت عجباتو، so I was like oh my God، تعصبت. After ملي مشيت بقيت كنشوف ديك المانكا كانوا معلقينو، كان طويل. المهم ما نوصلوش شويه، بقيت كنتعلى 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 وكنشوف ديك اللعيبه اللي من لوري جبرتها M. I was like oh my God, finally. صافي مشيت زعما هكا كن demander لهادوك اللي خدامين تما، حيت هذاك المونيكا عاليه، قلت له زعما انا خصني la taille M وما بقاتش، بقات غير في هذا، حيدها لي. قالت لي ah non ما كنحيدوش سميتو. My God، هاد الساعة ولا عندي حلقة وحلقة، لا يا ربي السلامة. Okay, it's too much. Okay، خصني نعاود كلشي من الاول، والله ما نعاود شي حاجة. المهم كيما شفتوا باش تعرفوني مدوخة، حلقة حلقة لا. المهم نكمل لكم. كيف ما قلت لكم، قالت لي احقا ما نعرف شنو قالت لي. قالت لي ما كنحيدوش لمونيكا الحوايج. Fuck? I was like, "What?" قلت لها، المهم ما بغيتش نزيد معاها الهضره، قلت لها okay صافي. هي مشات وانا نهزت، انا مشيت بقيت كنتعلى تما، حيدت لها الكتف الاول، حيدت لها الكتف الثاني وجريته وهبطت في حالي. هبطت خلصت في الجهة ديال النساء باش ما تشوفنيش نبقى انا تما فرا. المهم، anyways, next عندنا هاد البيجامه هادي، it's for my dad. عجبتني بزاف، ما كرهتش يجي واحد هكا ليلي، ولكن حيت مزيان عجبتني بزاف هكا بالحمر. او حيت استوعبت، wait، هادي راه بحال البيجامه ديالي، البيجامه ديالي، غير انا ديالي راها بالموف والسروال انا عندي بحالها، راه شفته اصلا. كنا انا وبابا matching اصلا، انا وماما عندنا بحال هادي، وزيد بابا كان عليا ندي حتى واحدة اخرى نخي شكون هكا بربعه matching. ما فكرتش فيها، ان شاء الله الا رجعت وجبرت نديها نخي. Okay، هادشي اللي ديت من Primark، وديت واحد الماسك اخر وديت واحد شي حاجات ديالنا، ملابس. Okay، وديت واحد الماسك، ها هو، جبرت هذا، ديت هذا الماسك نجربو، عمري جربت les masques ديال هذا ديال Primark. المهم، من Normal ديت هذا الماسك ديال Garnier ديال vitamin C، وديت concealer، شفتو هادشي معايا I guess. ديت هذا ال concealer ديال Maybelline، هذا ال concealer اللي عمري في حياتي بدلتو، عمري غنبدلو حياتي كامله. كيف ما قلت لكم، راكم شفتو معايا في Normal، ديكشي رخيص على Carrefour، so évitez تديو من كارفور. المهم، دابا غادي نمشي نوريكم ال grocery اللي ديت من كارفور دغيا دغيا و yeah. المهم، غنبداو ب شوكولات. ديت هاد ال paquet ديال Kinder Bueno. المهم راه already بديتها، كيقولوا فيها 10. I'm addicted to هذا كيندر. ديت عصير ديال الخوخ. حاولت ما نديش بزاف ديال الحاجات، ما تسخرش ديك السخره، حيتاش بقى لي غير شحال 4 ايام هنايا وغنسافر، so ما كاين لاش تبقى تضيع. ديت كلينكس، هذا عادي تبقى. ديت Pringles، ديت chocolate again. المهم ديروا راسكم شفتوا والو. ديت هاد القهوة هادي كتحمقني بزاف، ديت واحدة ليلي واحدة لماما حيت ماما كتعجبها بزاف. ديت الصابون بالماعن of course. شنو اخر؟ ديت my favorite، احسن flan عندي ديال هاد la marque، واعر واعر بزاف، crème caramel واعر. المهم سميتو crème caramel ولكن انا كنعيط له flan. ديت maïs وديت champignons، هادو ماشي مشكل لا بقاو، it's okay، يعني معلبين. Okay، انا صافي ديت هذا sauce tomate حيت كنستعملها بزاف. ديت هاد البراوني هادو اللي رجعت addicted to them، واعرين واعرين بزاف من كارفور، مزيونين وبنانين. المهم كيعجبوني بزاف، ستيتوين ستيتوين، واعرين واعرين guys. ديوهم الا جبرتهم في كارفور، ديوهم واعرين. شنو اخر؟ ديت thon كذلك، مبغيتش ندي بزاف كما قلت لكم حيتاش I'm traveling. ديت Red Bull اللي تاهي already مفتوحه، شربت واحدة منها قبيلاتي. Okay، voilà Red Bull. شنو اخر؟ صافي، الشامبوان هذا اول مرة غنجربو، طلع لي تا هو في التيك توك وقلت غنجربو. Guys، انا ما كاينش شي شامبو ما جربتوش وما فهمتش، ما كيعجبني حتى شي واحد او حتى شي واحد ما كيبرد لي جنوني، عييت ما نجرب shampoos. دابا انا نجرب هذا، على الله يصدق، على الله يا ربي. المهم صافي، هادشي اللي كان. دابا غادي نوض نقرا حيت ما قريت والو نهار كامل، وعندي واحد ال DM ديال ال physique خصني نعملو. نوض نعملو وندوش، و actually ما يبقاليش الوقت I guess نوجد نغدا الغدا، الغدا اللي كندي معايا المدرسة by the way، حيت انا كندي معايا الغدا كنطيبو كنديه، so غنخليه حتى نغدا ونشري شي حاجة تما وصافي. دابا غادي ندخل غادي نقرا first، ندخل ندوش، ناكل هكا غير شي حاجة خفيفه، ديك crème caramel اللي وريتكم وصافي، وديك الساعة نعاس. So that was my weekend. I hope يكون عجبكم. ولا بغيتو نعاود نعمل لكم شي weekend اخر او نعمل لكم، why not week in my life، a whole week، يعني باش تشوفوا حتى الضغط ديال القرايه، حتى هاد ال weekend هذا كان المهم كان شويه خرجت شوية بزاف وديك الشيء، حيت كنت كنوجد على حساب السفر. But لا بغيتو ان شاء الله نرجع من المغرب نصور لكم week in my life، تشوفوا القراية في prépa كي دايره. المهم I hope هذا الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استمتعتوا معايا. ما تنساوش تعملوا like، subscribe، تشيروا الفيديو مع اصحابكم and تبعوني في my Instagram وفي my TikTok. كنبغيكم بزاف. See you on the next video. The next video غيكون vlog ديال المغرب ديال my birthday. I'm so excited. Love you guys. تهلاو فراسكم، سلامة.